مرحبا بكم، يعطيكم الصحة كي عرضتوني هنا، ça fait plaisir نكون معكم زايدة الله يسلمك. مرحبا. وعادل. ان يعيشك. شاء الله ما نكونوش خفاف عليكم. صح، سؤال اول. Here I come. ما نكونوش خفاف عليكم. صح، la différence ما بين تليفونك وبلاطو. ماشي كيف كيف. والله ما على بالي، مازال ما ما كي شفتش روحي. تحسي. مفيدة déjà ماشي اختي برك، هي التوأم تاعي. آه، الله يبارك. jumelle، الله يبارك. الله علاش ما يبارك. جلستش معنا؟ بصح علاش ما جلستوش في زوج؟ باليش. وماشي دير ثاني عندها محتوى. هي دير محتوى تاع الطبخ كيما انتم هنايا. D'accord. طبخ ومن داك نصائح دينية وصراحه. عجبتني برك كيفاش قالت لنا كنزه كيما انتم هنايا. سميرة تي في. راني حاس روحي نطيب دوك انا. الشاف عادل. دوك راني درت مقارون انا دوك. ما نخاف على بلاصة voilà ولا في la page تاعك ولا même d'autres pages يبارطاجيوهم، les commentaires كاع positifs عادل. الحمد ce qui لله. bien، كاع يحبوك، الله يبارك. الحمد لله، شوفوا en famille. ما Exactement. تخافش، حاجة كيفاش bizarre. كانت l'idée، كيفاش كانت الفكرة وكيفاش كان ال pas الاول؟ Bon، الفكرة اللي جاتني فوق. وين نلقاوك في المواقع التواصل الاجتماعي؟ عطينا les comptes. فيسبوك، تيك توك، انستغرام، كنزه فيتين.